واركع تحت أحلى سما وصلي وصلي. Ah, this one is beautiful. مادموزيل، أنا بالمدرسة كنت يرسم، والرسم وقتها كنا نسمع فيروز بس، فيروز فيروز. وكان عندي حلم كيف بدي أشوف، كيف بدي التقى مع الفيروز تيصورها. غير من هيك بدي خبرك خبرية هي يلي صار بوجودي. هيدا أنا كان يتصور مهرجانات الفيروز ببعلبك. بهاي مهرجان شي نهار غيوم مليان بالسماء وقطمة الدنيا مش معقول هيك، بتبين البروجكتورات اسبوطات فيروز بينت من الساعة من المسرح من فوق، اجى على راس التلة بلش يغني يا مر يا مر ليش ما بتطلع يا مر. شيء ما بتصدق، انخزت كل الغيوم يلي فيها بالسماء وقمر ظهرت برا، لمعت كل البعلبك كأنه صار شمس بنهار. وهنيك أنا قلت فيروز إلى صوت، إلى إيمان، إلى دين، حساسية، هي وحيد بحكي مع السماء مع الله. الله سمع صوتها وبعدت غيوم ولمعت بعلبك تيغني فيروز وينك يا قمر، ليش ما بتطلع يا قمر؟